ولكن لن نتطرق فقط للمرأة وحقوقها وقضاياها في المملكة العربية السعودية، ولكن إلى حقوق الإنسان السعودي بشكل عام. ضيوفنا الكرام في الاستديو يحاولون معنا اليوم الإجابة على كثير من الأسئلة التي أكيد تدور في بالكم مشاهدينا وتدور في كل مواطن يبحث عن حقوقه. الدكتورة هتون أجواد الفاسي، أستاذ تاريخ المرأة بجامعة الملك سعود، أهلا وسهلا فيك، شرفتينا. أهلا وسهلا فيك. أيضا تحية للأستاذ عبد العزيز اليوسف، الكاتب الصحفي بجريدة اليوم ومتابع لكثير من قضايا حقوق الإنسان. أهلا بك أستاذ يوسف. حياك الله أستاذ عبد العزيز. يعني كثير من القضايا أكيد أثيرت في موضوع حقوق الإنسان، ودائما نتكلم يمكن دكتورة هتون ما هي حقوق الإنسان وماذا يحدث، وهذا حق المرأة وهذا حق الطفل وهذا حق المواطن. برأيك خلنا ببساطة نعرف يمكن المشاهدين ما هي معنى كلمة حقوق الإنسان. هي طبعا هناك في تعريفين رئيسيين يهمونا. حقوق الإنسان في الإسلام وحقوق الإنسان بناء على ميثاق حقوق الإنسان العالمي. تداخل كثير المفاهيم ما بين هذه الثقافتين، لكن بشكل أساسي حسب الإسلام الإنسان بيولد حر. والحرية هي يعني واحدة من المعاني الأساسية اللي بتشملها حقوق الإنسان في الإسلام، بالإضافة إلى الحق في حفظ المال، حفظ العرض، حفظ الدم. هذه زي ما يقولوها الضرورات الخمسة حفظ النفس بالضبط. هذه الحقوق اللي عارفينها وبنتعلمها يعني في المدارس. هذه دكتور برأيك أن الإسلام بدأ بإعطاء للإنسان حقوقه كإنسان، يعني إسناد فقط يمكن أشياء تتداولها الدول باختلاف دياناتها وباختلاف معتقداتها. هو اللي صاير إنه في العصر الحديث بعد الحروب العالمية اللي حصدت ملايين الأرواح، اتفق العالم على أنه ضروري يضعوا ميثاق لحقوق الإنسان للمحافظة على الحقوق الأولية، وبعد كده طبعا تفرعت وتشعبت بحيث أنه يحاولوا أنه يجنبوا العالم الويلات اللي مرت بها الإنسانية، ويحاولوا أنه ينتقلوا من مرحلة الهمجية لمرحلة أكثر تحضرا. فمن بين الحقوق مثلا الأساسية اللي اتفقوا عليها واللي طبعا تتطابق مع مفاهيم كثيرة في الإسلام، حق مثلا الحق في الأمن، في السلام، في التعليم، في الصحة، هذه التفاصيل الثانية. في كرامة الإنسان، كرامة الإنسان، حق التعبير، حق حرية التعبير، حق حرية التجمع، يعني عارفة كيف. وهكذا عندك الحق في عدم التمييز ضد هذا الإنسان بناء على جنسه ولا نوعه ولا عرقيته ولا لونه ولا لغته وهكذا. يعني في عندك كل هذه المعاني تصب في احترام كينونة الإنسان، وفي أن يحيا الإنسان حياة كريمة تميزه وتحفظ حقه كإنسان كامل الإنسانية وليس تابع وليس سلعة. برضو من الحقوق اللي فاتتني حق التظلم موجود. طيب يعني أستاذ عبد العزيز، أكيد أنت صحفيا وإعلاميا تابعت كثير من القضايا في الفترة الأخيرة، صرنا نشوف حتى يمكن في الجرائد وفي الإعلام السعودي حق الإنسان وحقوق الإنسان وجمعية لحقوق الإنسان وهيئة لحقوق الإنسان وناشط في حقوق الإنسان، كيف متابعتك فيها؟ بس إضافة بسيطة من قالت الدكتورة، حقوق الإنسان بدأت المطالبة فيها حتى من قبل الحرب العالمية الثانية. ليش؟ لأن الحقوق أساسا الحقوق الإنسانية هي إفرازات المعتقدات وأديان سابقة. حتى الميثاق العالمي الآن اللي ظهر عن الأمم المتحدة كان مجموعة من توصيات وتعاليم أديان سابقة أو أديان مثلا يعني انتهت. هذه نقطة. بالنسبة للمتابعات طبعا نشاهد دائما في الصحف أو نقرأ أخبار منتهكات أو تجاوزات هنا ولا هنا. وأيضا هناك مثلا خصوصا في جانب المرأة مثلا أو في حقوق المرأة نجد أنها دائما هي أكثر من يشتكي أو يتظلم من مسألة أنها تفقد حقوقها في كثير من الأشياء. هي أكثر من يشتكي ويتظلم؟ ولا هي حقوقها ما أخذتها وهي بس حابة أنها تشتكي وتتظلم؟ لا هي شوفي هي حتى الرجل أيضا له حقوق ومفقودة، لكن المرأة تشعر مرات أنها في حالة ضيقة مثلا أو في زاوية ضيقة، وهذا قد يكون بسبب الرجل نفسه.
طب خلينا نقرأ عليك لو سمحتي لأحد البنود الموقع من الجمعية الوطنية لحقوق الإنسان في القاهرة، طبعا هذا من المملكة العربية السعودية كانت موقعة عليها: المرأة مساوية للرجل في الكرامة الإنسانية، ولها من الحق مثل ما عليها من الواجبات، ولها شخصيتها المدنية وذمتها المالية المستقلة وحق الاحتفاظ باسمها ونسبها. يعني هذا طبعا المملكة وقعت عليه وكان في مؤتمر القاهرة أو في لقاء القاهرة عفوا. هل برأيك أنه يعني إحنا بالفعل قاعد نطبق هذا البند المادة السادسة من الميثاق بيننا وبينهم؟ أنت تقول هي تتظلم وهي تطلع الجرايد تشتكي، هل هي بالفعل ماخذة كل الحقوق؟ هي تتظلم ولها حقوق تطالب فيها، يعني ما ننكر أنها مظلومة يعني في كثير من حقوقها. أنا أضيف على اللي قلتيه يا أخت إيمان مسألة الشخصية القانونية لها. هي أبرز ما لاحظته من خلال متابعاتي الصحفية أو من خلال الرسائل التي وردتني مثلا أو الحوارات. لا، المرأة لها شخصية قانونية فاقدتها في المجتمع. يعني هنا نركز على هذا المنطق. يعني مسألة الشخصية القانونية هذه أظهرت عندها كثير من المشكلات، مسألة الولاية والوصاية والمطالبة بأشياء خاصة بها وعلى حسب وضعها الاجتماعي أو حالتها الاجتماعية. هذه كلها جعلتها يعني تكون هي أكثر من الرجل في مطالبتها بالأشياء أو بحقوقها. طيب دكتورة هاتون، يعني أنت كأستاذة التاريخ للمرأة يعني بالتحديد، هل برأيك على مر العصور إحنا بالفعل كسيدات إلى ما وصلنا إلى المملكة العربية السعودية والسيدات السعوديات، هل إحنا بالفعل صرنا نتظلم ونطلع شكاوي على الفاضي، ولا كان في ظلم كثير وقع على المرأة؟ عبر التاريخ معروف إنه الرجل هو الذي يكتب التاريخ، وهو الذي يصيغ كل القرارات ويصيغ كل بقلم الأفكار. اليوم احنا ثنتين ضد رجل واحد، هو يكتب التاريخ بس بقلم المرأة. وبعدين نشوف. يعني هي المرأة دائما انها بتبحث عن مكان تستطيع ان تمارس من خلاله مشاركتها في التاريخ، اللي هو معروف انه تاريخ المرأة أو إنجازاتها عبر التاريخ لا ينظر إليها كمواضيع مهم إنه يشار إليها في التاريخ أو إنها تسجل في التاريخ. لا تؤرخ، لأن الرجل ما لا ينظر إلى نشاطات المرأة عبر التاريخ إنها نشاطات مهمة وجديرة بالتاريخ، وإنما كل ما يقوم به الرجل هو الذي وهو الأكثر أهمية. دليل شجرة الدر، وأعطوك قصص مختلفة لشجرة الدر وما أنجزته وما يعني سوته في تلك الفترة، وبعدين بشكل وجيز كذا. مثلا لكن عندك مثلا ما يهتم به الرجل أو تعتبر إنجازات له: الحروب، السياسة، الاهتمام بالمسائل التي فيها حياة عامة أكثر من الحياة الاجتماعية أو الاقتصادية التي تدخل المرأة في تفاصيلها أكثر. طب ليش إلى الآن سعوديا إحنا نخاف من كلمة المرأة؟ وين ما تنطرح الكلمة تلاقين في تحفظات كثيرة، في ناس تبغى تشارك وفي ناس ما تبغى تشارك، في ناس يعني تتعظ إذا صار في يمكن ذكر للمرأة. هو دائما هي تعتبر الجناح المهيض في المجتمعات، خصوصا المجتمعات التي لا يجد فيها الرجل منفذا أو متنفسا آخر لإثبات قوته وسلطته إلا المرأة. فيجد أنها يعني دائما نعرف أنه تضرب المثل أنه لما المدير يعاقب مثلا موظف عنده، يروح يطلع حره في زوجته تطلع حرها في الاولاد، اولاد يطلعوا حرهم في البسه ولا في الكلب. يعني هذا سيدي ما يقدر الا على 60. هذا المهم، يعني هذا هو التسلسل اللي بيصير. يعني كل شخص بيدور على مين اللي اضعف منه في المجتمع حتى يمارس عليه سلطته. يعني هي جزء من طبعا هي لحد ما يمكن يقول غريزة، بس غريزة مرتبطة بالغابة أكثر منها بالمجتمع المتحضر. بس هل احنا بالفعل كسيدات ضعيفات؟ يعني ما عندنا إمكانية للإنتاج أو المشاركة أو الانتخاب أو يعني أخذ الحقوق أو إعطاء واجبات اللي علينا؟ بس شوفي دحين أنت قاعدة تسأليني أكثر من سؤال قبل ما قبل واحد ما يكون غطى أول سؤال حتى. محيرتني أسئلة كثيرة، محيرتني ومحيرة الناس. معاكي حق، بس يعني أنا دحين برجع تاني للسؤال الأولاني اللي هو ليش عبر التاريخ، يعني ليش المرأة كانت دائما لا يصل صوتها، أو هل هي متظلمة عبر التاريخ؟ فمرة ثانية عندما يكون الرجل هو الذي بيده القرار، بيده القلم، بيده اتخاذ الرأي النهائي، هو الذي تدعمه كل الأديان تقريبا، لأن في بعض الأديان اللي ليست بهذه الحدة.
الرجل هو الذي يفسر الدين، يعني غير أنه الدين وصله ذكور، وطبعا هذا لا يطعن في الأنبياء طبعا، لكن هي نقطة أنه تفسير الأديان مرتبط دائما بالرجل، أو الرجل هو اللي يحتكر التفسير الديني الذي على أساسه يعيد صياغة العلاقات الاجتماعية. بدليل بعض الفقهاء حرم ظهور فقيهات يصدرون يمكن مثلاً أشياء على التلفزيونات وعلى الإعلام. هذه حاجة حديثة، بالرغم من أنه يعني عندنا سيدة عائشة فقيهة كل العلماء السابقين، خذوا دينكم عنها. بالضبط، فيعني بيحاولوا أنه يعيدوا تغيير الصياغة، حتى لما جاء دين كدين الإسلامي الذي يعتبر ثورة اجتماعية أعطت المرأة حقوقا لم تحصل عليها من قبل، نجد أنه بعد فترة قصيرة من وفاة الرسول صلى الله عليه وسلم عادت كثير من العادات، عادات ما قبل الإسلام، وعادت كثير من أعادوها عدد من الفقهاء أو من المجتهدين الذين وجدوا يمكن حاولوا أن يعدلوا على الإسلام، يعدلوا حتى على نصوص الشرعية. على فكرة في الآن موجود في مجتمعنا فقيهات، يعني من أرادت يعني أي امرأة تريد أن تذهب وتريد أن تتفقه في دين ستجد كثير من النساء. لا يشترط أن تكون يعني ظاهرة إعلاميا أو ظاهرة رسميا بالشكل اللي شلون الناس تعرف عنها جل أخوي عبد العزيز؟ عفوا شلون الناس تعرف عنها؟ تعرف كثير الآن في ناشطات إسلاميات، محاضرات، كل هذه فقيهات، يعني نستطيع نعرف عن مثلا حتى لو نسمع عن أي دكتور نقدر نروح له فهي زي الفقيه مثلا، يعني دكتور مشهور أقدر أعرف وين أوصل له من خلال التواصل الأسري، من خلال التواصل الأقارب الأصدقاء. لما الرجل ينشر ثقافة ناقصات عقل ودين، شلون تبغاها يعني هذه ما أقدر أقول لك إنها ثقافة، هذه موجودة في الدين لكنها فسرت بالطريقة الخاطئة. حتى المرأة الآن يعني ترددها كثيرا، تثبتها على نفسها بهذا الشكل. هي المفروض أن المرأة تفسر هذا الشيء لنا، لا تجعل الرجال يكونون في وضع أنهم يفسرون ما للمرأة. أنت لا تتركوا لنا فرصة نفسر، أعطونا اللي عندكم. في نقطة إنه عندما نتكلم عن الفقه والتشريع وكيف يصبح الإنسان فقيه، نجد إنه الرجل أيضا هو اللي محتكر التعليم الديني. يعني في الآخر المرأة اللي تبغى تتفقه في الدين ولا اللي تبغى تصير فقيهة حتتعلم على يد مين؟ على يد رجال بيعيدوا تكرار المفهوم حق انه الرجل هو الذي له الحق بإبداء الرأي في هذه النقطة او تلك. هذا مفهوم الرجال قوامون على النساء اللي هم معتمدينه كمبدأ. فالنساء في الواقع بيعيدوا اشترار ما ينتجه الرجل. طبعا ما بتكلم على الجميع هي لكن الغالبية، لأنه العلوم عندنا ما زالت محتكرة. حتى لو درسوا نساء بيدرسوا أنهم لازم يكونوا خاضعات، لازم يدرسوا أن الرجل هو الذي يفكر وله الحق في التفكير، هذه ليست قوانين الرجل يعني. فكريا وعقليا هذه ليست قوانين الرجل، إنما أنا يعني تعقيب عليك لا قوانين يعني المجتمع أول شيء له خصوصية. ذبحت منها في الخصوصية. لا معلش، أنت قلتي ليش الرجل يخاف من المرأة؟ يعني في وقت من الأوقات في عصر الرسول كان في أوروبا وفي أمريكا كان رجل يعني يمكن يحتقر المرأة مثلا أو يهملها، وكان مثلا يتخذ يعني ضدها أي موقف سلبي جدا. معك حق، يعني أنت الحين كأنك تعيشنا في عام 1428 ميلادي وليس هجري. لا بس أنا أستشهد على شيء على فكرة، يعني تفضل. أنا أقصد أن وضعنا بخصوصياتنا الدينية والاجتماعية والأسرية أيضا زين تجعل أن الرجل لا يستطيع أول شيء التعامل مباشر مع المرأة. ترى في نوع من الحساسية، يعني نحتاج إلى وقت، إلى مساحة من الزمن نستطيع أن نضع كل شيء في مكانه الصحيح الذي يعني تريده المرأة فعلا ويرضيها ويرضي الرجل ويرضي المجتمع نفسه. طيب يا أستاذ الفاضل الأستاذ عبد العزيز وأكيد دكتورتي العزيزة هاتون، أنا وياكم حنتابع من الشارع السعودي ماذا يقولون. سعيد الجابر تفضل. إن حقوق الإنسان وحرياته الأساسية تمكن بني البشر في أن يستعملوا خصالهم الإنسانية وقدراتهم العقلية ومواهبهم وضمائرهم، وتقوم هذه الحقوق على أساس مطلب البشرية المتزايد بحياة تتمتع فيها بالكرامة والقيمة الأصلية في كل إنسان، بالاحترام والحماية.
ومن الثابت أن حفظ حقوق الإنسان في السعودية ولدت مع إنشاء الكيان السعودي منذ عهد الدولة السعودية الأولى. لذلك تتميز هذه الحقوق بأنها كقاعدة عامة واحدة في أي مكان من المعمورة، فهي ليست وليدة نظام قانوني معين، إنما هي تتميز بوحدتها وتشابهها وارتباطها بقيم الإنسان في البادية، باعتبارها ذات الحقوق التي يجب الاعتراف بها واحترامها وحمايتها، وذلك لكونها جوهر وكرامة الإنسان السعودي رجلا كان أو امرأة. من أهمية وجود حقوق الإنسان في المملكة ككل أن لما تمشي حقوق الإنسان على قانون معين، رولز معين، اللي هو على القرآن والسنة، لأن القرآن والسنة موجودة فيها تحفظ سواء حقوق الرجل أو المرأة، فلما تطبق بشكل معين على الناس مساوية، وهذا ما أعتقد مذكور أنه لا فرق بين غني وفقير إلا بالتقوى، يعني سواسية. بالنسبة لحقوق الإنسان الموجودة هنا بالبلد، هي موجودة ولكن ما أدت الأداء كامل اللي تأديه الدول الثانية والمنظمات الثانية، أدت ولكن بشكل قليل جدا. وجود هيئة حقوق الإنسان إذا كان بشكل هذا سلبي فوجودها مثل عدمه، يعني فالأفضل أنها مه موجودة، بس إذا كانت بتراعي حقوق الإنسان في المجتمع فهذا المطلوب منها. والله أشوف أنها مطلب ضروري تتفاعل مع القضايا الخاصة سواء سياسية أو اقتصادية أو اجتماعية. أنا أشوف أنها مطلب ضروري. إلا أن الآونة الأخيرة شهدت العديد من المطالبات بإثبات الحقوق وردها لأصحابها، حيث طالبت المرأة السعودية العاملة وغير العاملة بإعطائها مساحة من الحرية في بعض التعاملات والإجراءات الرسمية الحكومية وغير الحكومية، مما يعيق تحركاتها بالشكل الذي ذكرت فيه التقارير أنه يجعلها كالمقيدة حتى إشعارا آخر. بالنسبة لحقوق المرأة، أنا برأيي المرأة ماخذة مجمل حقوقها سواء في الدين الإسلامي وعندنا هنا في المملكة كاملا، ولكن في مشاكل أعتقد أن تواجهها المرأة ما بعد الجامعة، يعني لا في موارد بشرية تستقبل المرأة السعودية محافظة في دينها وعلى حشمها، بس إن دائما لا أعتقد أن بعض الإدارات وبعض القطاعات الخاصة تعتمد الاختلاط. إحنا ما نطالب بالاختلاط، أو بعض المرات ما يطالبون بالاختلاط، يطالبون بفروع نسائية كاملة، يعني إنه يكون أي قسم أو أي دائرة سواء رجاليا تكون فيها قسم نسائي للمراجعات من النساء، سواء في المحاكم أو في الدوائر الأخرى في البلديات، لأن في سيدات أعمال. هيئة حقوق الإنسان ما تساعدت مع المرأة أو مع الأسهم السعودية اللي حدثت مؤخرا، وما في نتائج إيجابية من حقوق الإنسان تجاه الإنسان أو المواطن. ولعل من أبرز القضايا التي طلبت تدخل هيئة حقوق الإنسان وجمعية حقوق الإنسان بالسعودية هي قضايا المتضررين من نكسة سوق الأسهم التي باتت مثارا للجدل مؤخرا، حيث ذكرت التقارير أن هناك عددا كبيرا من المستثمرين في أسهم شركتي بيشا وأنعام قد تقدموا بخطابات تظلموا فيها لهيئة حقوق الإنسان وجمعية حقوق الإنسان وغيرها من الجهات الرسمية، وذلك بعد إيقاف تداولاتها خلال الأسابيع الماضية. هيئة حقوق الإنسان بدأت تتفاعل في قضايا عدة، من ضمنها قضايا الأسهم، وخبرك النكسة الأخيرة اللي حصلت في الأسهم بدأت هيئة حقوق الإنسان تتفاعل معها. والله بالنسبة لهيئة حقوق الإنسان ما تفاعلت مع الموضوع خاصة بالأسهم، وكانت يعني سلبية جدا مع طيحة السوق، يعني كانت سلبية لأبعد درجة. هيئة حقوق الإنسان في السعودية باتت مطلبا للعديد من القضايا، وهو ما جعل الكثير من المتضررين يطالبون بتفاعلها مع قضاياهم. لبرنامج من الرياض، سعيد الجابر، الرياض.
الآن برينجلز لايت أروما غني بالطعم. Well, she always knows her place. She's got style, she's got grace. She's a winner. She's a lady. Whoa, whoa. Lacoste Inspiration, the new fragrance for women. Rocco Barocco. Giovanni Cavagna. Jenny Packham. أناقة الجمعة في هذه الأوقات اليوم. أهلا بكم من جديد أصدقائي المشاهدين. ما زلنا نتحدث عن حقوق الإنسان السعودي. دكتور هتون حياك الله من جديد، والأستاذ عبد العزيز أهلا وسهلا. وينضم إلينا دكتور زيد الحسين عضو مجلس هيئة حقوق الإنسان ومن كان سبب في فتح هذه الحلقة وهذا الملف. أهلا وسهلا فيك دكتور. الله يبقيك. حياك الله وشرفتنا. يعني إن شاء الله اليوم يمكن نسهم في تعريف الناس في هيئة حقوق الإنسان أكثر، ما لها وما عليها وإلى الآن إنجازاتها. والله إن شاء الله تعالى. على حال أنا ضيف عندكم، وكل ما تطرحونه من أسئلة سأجيب عليه بكل ما أستطيع الحقيقة من صراحة ومن يعني معلومات متوفرة لدي. أشكرك أنك بداية أعطيتني الموقف الإيجابي هذا. لا اسمحوا لي بس نبدأ باتصالاتنا أيضا. فاتن أهلا وسهلا. فاتن أهلين مرحبا، مساء الخير يا إيمان. هلا بيك. مساء الخير لضيوفك الكرام. الحقيقة أنا عندي تعليق بسيط وأصله يعني مجرد سؤال. نحن دائما نتكلم عن خصوصية المرأة. نعم. وأنا حابة أسأل هذه الخصوصية، يعني إذا الإسلام نزل لكل زمان ومكان، فهل المرأة السعودية فقط هي المسلمة الوحيدة اللي لها خصوصية ونساء العالم الأخريات؟ هذا السؤال الأول. فيعني يا ريت نبطل في تكرار هذا المصطلح اللي اليوم تعبنا من سماع كلمة خصوصية، صار عندنا حساسية من الخصوصية جدا. يعني مو معقول. يعني إيش هي خصوصياتنا؟ هل تختلف عن خصوصية المرأة المسلمة الأمريكية أو الماليزية؟ فيعني يعني هذا تساؤل بس بنكرر فيها على طول. السؤال الثاني، موضوعكم حقوق الإنسان، ويهمني جدا أعرف من ضيوفك الكرام حق الطفل. من قريب لو تعرفوا قبل حوالي شهر ونص كان في عدة تغطيات صحفية عن الأطفال اللي هم بيحصل لهم تحرش جنسي أحيانا من آبائهم. فسؤالي الآن يعني إيش اللي بيبحث في هذا الموضوع؟ ليش إيش القصة لما تجي طفلة ومعروف إنه يعني اتعدى عليها في حقها هذا، والقاضي يعني يسيب القضية أو بسبب أو آخر؟ فليه نحن دائما نمسك في المرأة وخصوصية المرأة والحلال والحرام في المرأة، وننسي أهم شيء اللي هو اللي لا له صوت ولا حس ولا يعني ضعيف الكائن الطفل؟ طيب فاتن، أنا أوعدك أن ضيوفنا الكرام حيجاوبون. شكرا كثير على اتصالك. دكتور زيد، خلني أبدأ في أول أسئلتي. يعني بداية، كم عمر الهيئة؟ عمر الهيئة لم يتجاوز السنة بعد، ولكن عمر المجلس فقط أسبوع واحد. طيب أنا يعني سألتك، جلسة الأولى كانت قبل أسبوع وأسبوعين. سألتك ووعدتني أيضا أنك حترجع تجيبني عليه كم عدد أعضائها وكم عدد السيدات في الأعضاء. والعدد الأعضاء معروف 24 عضو، لكن في الفترة هذه لم يكن هناك سيدات، بس يعني السيدات يعني يعملن مع الهيئة بكل جدية وبكل تفان من خلال وجودهن في مواقعهن الموجودة للهيئة. كأيش تعتبرون ناشطات؟ لا، مش ناشطات، في مسؤولات في الهيئة يعملن في كل المجالات اللي يعمل فيها الرجال، وهن يقومن طبعا بالاتصال وباستقبال السيدات مباشرة، وبأيضا المساهمة الجادة في إعطاء كل ما يخص المرأة وكل ما يهم المرأة. وبالتالي هناك نوع من
التكامل بين الرجل والمرأة في هذا الإطار. بدأتم تحطون ملامح للأهداف والمهام اللي المفروض الهيئة تبدأ تطبقها؟ والله في أهداف كثيرة طبعا. تنظيم الهيئة أنا جبت نسخة معي منه، حدد كثير من المهام والأهداف. والهيئة كما تعرفون مؤسسة أو هيئة حكومية. نعم. وهذه الهيئة طبعا أتت لمعالجة أي انتهاكات لحقوق الإنسان بغض النظر عن هذا الإنسان. احنا نتكلم عن إنسان سواء امرأة أو زي ما قلت طفل أو رجل بدون تفريق عنصري ولا جنسي ولا سعودي ولا غير سعودي إلى آخره. نعم. أي انتهاك يجب أن الهيئة تقوم الحقيقة على معالجته وتلافيه وضمان حق هذا الشخص في أنه يمارس حقه بكل ما يمنح له الدستور السعودي أو القانون السعودي أو القوانين السعودية أو الأنظمة السعودية عموما في كل طبعا مجالاتها. إلى أي مدى دكتور بدأتم تنشرون هذه الثقافة، ثقافة حقوق الإنسان والكتاب اللي في يدكم؟ والله الكتيب هذا يتناول الحقيقة جميع الأهداف والتعريف بالهيئة، وهو مطبوع باللغة العربية والإنجليزية ومتوفر لدى الهيئة، وهو أيضا على موقع الهيئة. فالحقيقة أنا لا أريد أن أسترسل يعني في تعداد هذه المهام، لكن لعل يطرح سؤال أو تعليق من على هذا الأمر ونأتي عليه أولا بأول. أسئلة كثيرة، الاتصالات إلا إذا أردت استعراضها. تفضلي دكتور. مستعد أستعرض. أنا يعني يمكن سؤالي الأول هو يعني ما الفرق ما بين هيئة حقوق الإنسان والجمعية الوطنية لحقوق الإنسان، وما هي الصلاحيات اللي معطاة لكل واحد؟ هل هي القضايا مختلفة ما بينكم وبينهم؟ بالإضافة إلى ما هي الحدود التي ينبغي أن تقفوا عندها؟ جميل. سؤال جميل جدا، وأنا أعتقد أنه في منتهى الأهمية، لأن كثير من الناس لديهم هذا الخلط بين جمعية حقوق الإنسان الأهلية وبين هيئة حقوق الإنسان في المملكة العربية السعودية. التفريق يأتي من خلال النقاط الآتية. أولا، هيئة حقوق الإنسان هيئة حكومية رسمية تعنى بجميع ما يتعلق بحقوق الإنسان، سواء الدفاع عنها أو التشريع لها أو الفصل في قضايا منتهكة لإنسان معين بغض النظر زي ما قلنا عن من هو. الهيئة الجمعية تشترك مع الهيئة في هذا التوجه، يعني تدافع عن هذا الإنسان وكذا. لكن الجمعية أسست بناء على طلب من مجموعة من أشخاص تقدموا لحكومة المملكة العربية السعودية وطلبوا ترخيص لأن يؤسسوا جمعية اسمها جمعية حقوق الإنسان الأهلية. طبعا هي تقوم بنفس المهام تقريبا، عدا الاختلاف في طرق التنفيذ والسلطة التي لدى الهيئة ليست لدى الجمعية، باعتبار أن الهيئة مؤسسة حكومية وأعطاها نظامها قوة أنها تأتي إلى أماكن اعتقال الناس، السجون، وتدخل وتفتش يعني حالات المعتقلين. نعم، صلاحياتها أكبر. نعم، موجود نص واضح أنها تدخل وكذا. وأيضا هذه الهيئة مربوطة برئيس مجلس الوزراء، فهي ترفع تقريرها إليه، تعالج القضايا أولا بأول. ودعوني أعطيكم لمحة عن الهيئة وما عملت إلى حد الآن في الفترة القصيرة من عمرها. طبعا هي تتتبع جميع ما يكتب عن انتهاكات حقوق الإنسان، سواء في الصحف، في الإعلام عموما، أو في التلفزيون، أو في أي مكان آخر. هي أيضا لديها أدوات للرصد والتعرف على مثل هذه الأمور. يهمها في الدرجة الأولى أن تكون حقوق الإنسان معروفة لكل مواطن ولكل مقيم في هذا البلد، وبالتالي هي الآن تعمل على برنامج كبير جدا ليستعمل جميع الوسائل المتاحة، سواء وسائل التقنية ووسائل الإعلام والوسائل المباشرة كالتدريس مثلا لحقوق الإنسان في المدارس وفي الجامعات وغيرها. وبالتالي يستطيع الإنسان أن يتعرف على هذا المفهوم الجديد بالنسبة لثقافتنا. هو ما عندنا مشكلة فيه كمسلمين وكدولة تحكم بالإسلام. ليش؟ لأنه هذه الحقوق قد أتت ضمن التشريع الإسلامي قبل 1427. نعم. بينما حقوق الإعلان، أول إعلان لحقوق الإنسان هو عام 1948. فالعملية أتت بشكل أيضا يختلف من مفهوم إسلامي، إن هذه المفاهيم هي واجبات ومفروضة وفرض لها آليات لتطبيقها ولتنفيذها. يعني الإنسان هو بينما الإعلان الآخر نتابع أكيد اللي تقوله، ولكن اسمح لي ناخذ اتصال الأستاذة هدى الدغفق، وهي كاتبة وشاعرة ومهتمة في دراسة حقوق الإنسان. مساء الخير وكل عام وأنت بخير يا هدى. وأنتم بخير، وأحييك إيمان على هذا الموضوع، وأشكرك جدا جدا على اختياره.
اسمح لي فقط في البداية أني ألفت النظر إلى كل اللقاءات الماضية اللي أجراها الزميل سعيد الجابر، وتتعلق مع المواطنين السعوديين وتتعلق بحقوق الإنسان. توصلت منها إلى حقيقة أنه في أمية فعلا يعانيها الرأي العام السعودي. ليش ما نشرت ثقافة حقوق الإنسان هدى عندنا في المملكة؟ الإنسان. نعم. ليش ما نشرت هالثقافة، ثقافة حقوق الإنسان، بوجود الجمعية الوطنية لحقوق الإنسان، الآن الهيئة الوطنية لحقوق الإنسان؟ ليش ما نشرت الثقافة هذه؟ يعني ما زلت أنا وأنت وكثير من المواطنين ما نعرف حقوقنا. صحيح. أعتقد أننا في المرحلة المؤسسية أو التأسيسية للحقوق الإنسان وإنشاء الدولة أو حتى الجماعات أو الأفراد لمؤسسات حقوقية يعد مرحلة مهمة جدا لدعم العدالة يعني في المجتمع بشكل عام. بس أعتقد أنه أيضا هذه المؤسسات مطالبة بالعمل الجاد على تشجيع حقوق الإنسان في المملكة ونشرها، لأننا إحنا في مجتمع محافظ جدا فيه كثير من العادات والتقاليد التي يحتاج بعضها إلى التصحيح في سلوكياته. أنا أعتقد أن الاشتغال على نشر الثقافة الحقوقية يعني بشكل مطلق يكون عن طريق وسائل الإعلام ومؤسسات التربية والتعليم، ومثل ما ذكر الدكتور الحسين أنه مناهج التعليم من الضروري جدا جدا أنها تعمل على هذا الشيء. بس اسمحي لي أختي إيمان أركز على شيء مهم جدا، وهو يعني بصراحة من الضروري جدا أن ندرك الأمية الاجتماعية تجاه مصطلحات ترتبط بحقوق الإنسان، خاصة وأن القانون في المملكة أو دراسة القانون في المملكة للأسف وهو أهم رافد ممكن ينشر الثقافة الحقوقية ما زال محدود جدا. يعني في المرحلة الحالية من هذا التأسيس نحتاج إلى التثقيف الكامل في حقوق الإنسان، فتح مجالات للدراسة والقراءة وتعلم حقوق الإنسان والتوعية الاجتماعية فيه. مهم جدا أن يكون دور الهيئة الآن والجمعية كمؤسسة مستقلة أو يعني مهم جدا أنها تشتغل على التثقيف الاجتماعي الحقوقي. نعم، الأستاذة هدى الدغفة كاتبة وشاعرة ومهتمة في دراسات حقوق الإنسان، شكرا كثير على مداخلتك معنا. حاخذ تعليقك يا دكتور، وأنا أعرف أن الدكتور أيضا لها تعليق، ولكن اسمحوا لي نأخذ على الطرف الآخر الأستاذ عبد الرحمن اللاحم، محامي وناشط في حقوق الإنسان. مساء الخير، وأنا أسعدني وجودك، ولكن أتعسني جدا ما حصل في قضية فاطمة ومنصور، أكيد التفريق العنصري. تفضل أستاذ عبد الرحمن. أهلا أستاذ إيمان، ومسي عليكم ومسي على ضيوفك الكرام في الاستديو. نعم. وبالفعل يعني كما قلتي يعني هذا الخبر الذي جاءنا من محكمة التمييز يعني خبر هو لا يتعلق بفاطمة ولا يتعلق بمنصور ولا يتعلق بالمحامي وإنما يتعلق بالبلد وكامل التراب الوطني، لأننا الآن في صدد أمام شرعنا لمبدأ للأسف نصفه بمبدأ عنصري أخذ واكتسب القطعية من أعلى جهة قضائية في المملكة، وأصبح مبدأ قضائي ممكن أن يكرر ويعاد من خلال المحاكم الابتدائية. نعم. وجميل أن يكون معكم هذه الليلة أحد أقطاب الهيئة الحكومية لحقوق الإنسان لنسمع ونسمع رأي الهيئة في مثل هذه الأحكام في مثل هذه الممارسات التي تخالف مبدأ أساسي من مبادئ حقوق الإنسان، ولا سيما وأن الهيئة ومن خلال يعني أن نظامها هي الجهة الحكومية المخولة من قبل النظام لإعطاء الرأي فيما يتعلق بقضايا حقوق الإنسان. وبالتالي هي الآن هي مطالبة حقيقة، ونعرف جدا يعني مناشطهم ويعني الحركات التي يقوم بها الجهاز في هذا الصدد، وأتمنى أن يكون هناك حراك إيجابي في هذا المجال، وخصوصا فيما يتعلق بمخاطبة المؤسسات التشريعية للمطالبة بالتحرك من خلال إيجاد قانون لمنع مثل هذه الممارسات ومنع التمييز العنصري. اي نعم. بس عندي مداخله فيما يتعلق بالتثقيف القانوني ونشر الوعي القانوني. أنا يعني التي سمعنا ان الهيئه الان تقوم بحمله في هذا الصدد. انا اللي رايي في هذا المجال، انا اعتقد ان الناس الان على وعي كبير بحقوقهم، مستوى الثقافه لدينا مرتفع، مستوى حمله الشهاده الجامعيه
والشهاده العليا مرتفعه، وبالتالي اعتقد ان نسبه